اسمحوا لي الليلة يكون الكلام شخصي. شو بهديكي وانت الهدية؟ امي ينعاد عليكي. ما في كلمات بتعبر عن قد ايه الواحد فيه يحب امه. ما بحياتي بقدر اعبر لك وفسر لك شو بتعني لي بالحياة. احلى اسم مع ضمن اسمي، احلى تحية الك يا امي. بحس انه صار وقت انا اوقف حدا هلا. نتمنى نحن كل شيء بنعمله بالحياة تكون هي فخورة فينا. ضروري تذكرونا يعني نهار العيد. حسابك عنا. احنا والقمر جيران. What about flowering fields? Is there a time? الجمعة 9:45 على LBCI وال LDC. Things that you said was yours.